اليوم مباراة المنتخب التونسي والمنتخب البرازيلي في الديكاتلون ارينا في ملعب ليل، ونحن باش ننطلقوا الان من العاصمة الفرنسية باريس وماشيين ساعتين ونص بالكرهبة باش نحضروا المباراة، لأن الحياة تعطيك فرصة للانتقام. بعد 5-1 عام 2022 في ملعب البارك دي برانس، اليوم باش ننتقم من المنتخب البرازيلي، وكما قال فرحاتي باش نربحوهم. وبحول فمك الخير هذيك. وصلنا توا يا شباب امام ملعب الديكاتلون ارينا، ملعب فريق ليل، والمباراة اللي باش تبدا لهنا بعد ساعة ونص تقريبا. هاي منين جيتنا؟ من باريس. انا جيتكم من باريس. من لوكسمبورغ. من باريس. من باريس. من تونس. قداش وقع score ليل رشاد؟ خفافي خفافي خفافي، 3-0. 3-0. 3-0. حتى وليه حرمتنا منها. والله جاي على خاطر ولي ربي يسهل. معناتها 3-1. ايه باهي طالبي قلت مرة اخرى. طالبي مرة أخرى بالراس. علاش ليه؟ اللي عند ربي مش بعيد. 2-1 لتونس بقدرة ربي. شكون يماركي؟ طالبي بالراس في ال corner ثاني، الله اعلم، خليه surprise. 2-1, bah, ça va être un bon match. Espérons. La Tunisie joue bien aussi. Ouais, on a une bonne défense cette année, on n'a pas encaissé de but. Bon, bonne chance à vous. Ouais. 3-1. 3-1 لتونس ولا للبرازيل؟ تونس. اعطيني score ريال، اعطيني score انت تحب عليه هكا. 3-1 البرازيل، ماذا بينا واحد باش تونس على الاقل. باهي باهي. واحد باش يسدوا défense. ان شاء الله. اثنين بلاش لتونس. اثنين باش تونس. حتى اللي هو score قال لك 1-0. هو الحقيقة 1-1. والله كان نحب نحلم نقول لك 1-0 لتونس. شكون شي ماركي؟ طالبي بالراس. طالبي بالراس، ديما طالبي بالراس. Sinon نقول لك 3-1 البرازيل. اليوم اعطيني score ان شاء الله اليوم، البرازيل تونس. لا لا، ما عندي ما نتمنى، جايين نتفرجوا ونشجعوا في تونس. صحيح، quel que soit score. Quel que soit le sport. صحيح. Voilà. اعطيني احسن ذكرى ليك مع المنتخب التونسي. Bon, c'était l'Argentine. الارجنتين. Ah, j'étais petit, mais كسرت على خاطر كرسي الأرجنتين. 78. Oui. 78 كرة على البار contre المانيا كان دخلت. اه كرة البار وكرة وتميم. C'était la bonne époque. صحيح، la bonne époque 78. Oui. اهداف في المكسيك 3-1 ربحناهم. Absolument. عندهم كرة. Absolument, absolument. شنو رايك في ال génération نتاع تو؟ Génération 2018 حسيت عملنا زاد génération باهي، 2022 كيف كيف توا. ال génération 2026 توا. سهل ياسر، ال génération هذه سمحه، يبعدوا عليها النباره تنجح، ينقصوا من البلاتوات الفاضيه والتنبير ويخموا على drapeau تونس، ما يخموش على جمعياتهم، نمشيو لبعيد. صحيح. اما نبداو ننبروا من اللي صار سنة والوجوه اللوح ماذا بهم يغيبوا شوية على التلفزة ويخليوا الدنيا صافية. الله عندك. وخلينا نلعبوا على ال drapeau نتاع تونس ونعملوا كيف. يعطيك الصحة. الكره راهي كيف. صحيح هذا. Pas plus. 2-1. عسلامة. عسلامة. شحوالك ça va؟ الحمد لله لاباس. جاي تشجع في المنتخب اليوم، شنو الله. تتوقع ان شاء الله score؟ ان شاء الله 5-0 لتونس. خلينا طموحين في الدنيا معنا. شكون ال joueur المفضل نتاعك في المنتخب التونسي؟ طالبي. شكون اكثر joueur نجم يقلقنا اليوم في البرازيل؟ فيني. اسمعني اسمعني، اليوم فما احساس هكا، احساس يراودني، فهمتني؟ نجم نحاول من ال vlog هذا بعد، اما فما احساس يراودني انا باش نعضوهم، باش نقروهم، باش نقدموهم 1-0. At least 3-0. 3-0. 3-0. Brazilian has a really better team than Tunisia, than Senegal. Brazil will be the winner of World Cup. This year we did not concede any goal. As Tunisians, we did not concede This any year goals. you didn't face Brazil at any match. True, because Like we play in Africa. Day after day, Ancelotti is getting the team better. They are improving. Estevão is like in a really great phase. Yeah, we had Tigrinho, we had Tigrinho. Vitor Roque. Vitor Roque is like the best player of Brazil. Can you name me like two or three Tunisian players? I thought fudeu. No idea. I No idea. You don't know Talbi. No. Player in Where he plays, Lorient, where he plays. Abdi, no. Skhiri, no. Even Skhiri plays in Frankfurt. Even that. I think the football knowledge here is a little bit, weak. And Eintracht Frankfurt, Elias Skhiri is playing there. Elias Saad also in Augsburg. Also Gharbi, Hannibal Mejbri is playing in Burnley. So we have a lot of players. Nice. They're not, like Mo Salah playing in Liverpool. But they're, but Tunisia, even throughout our history, we did not have like one star. We have a strong team defensively. We did not concede a lot of goals. Tonight's going to be a great game, I think. Yeah, sure. And hopefully we see a lot of goals by the two sides, not just one side. We don't want 5-1 like 2022, because we came here, to enjoy the show. We're going to sing a song for you that you love so much. Brasil, decime que se siente. Tener en casa tu papá. I don't know why in Tunisia we support Argentina more than Brazil. I don't know why. I have no idea why. Maybe because they are the Italians and we are like Italia, Tunisia, maybe something like this. But we're gonna sing you that. Good luck, guys. Good luck. Good luck. Have a great game. Good A great luck for game. us. Yeah. Have fun. Bye bye. شكون joueur تونسي نجم تحطه في ال 11 تاع البرازيل titulaire ينجم يكور معاهم؟ كي تحطه كيف البرازيل ما تفيقش بيه ماهوش برازيلي مش تونسي. سعد سعد. سعد سعد. مش titulaire، صعيبه. صعيبه صعيبه. فينيسيوس. طالب طالبي وماركينيوس. ميليتاو وحماس. مين توش علينا. اللي صعب. يمكن سعد. Do you know Tunisian players? No man, I didn't know. No idea. No one, no one, no one. Hello, darkness, my old friend. Sorry man. Sorry man. You think Estevao is gonna score tonight? Yeah, Twice? Tonight two goals and one marking. Good luck for you. Yeah man, Good thank luck, you so thank much. معنا علاء بن فراش، نحكيو كورة. شنو رايك في مباراة اليوم؟ المنتخب التونسي يلعب ضد المنتخب البرازيلي 5-1 4-1 الماتشات اللي فاتوا، اليوم فرصة للانتقام. هو صحيح، اليوم جاتنا ريتها، ديما ديما الحياه تعطيك فرصه للانتقام. للانتقام. والفرصه اليوم ما شاء الله معنا مع الجمهور التونسي اللي ديما محفلها، ديما معنا في الموعد في المحافل الكبار هذوما. بالنسبه لي شيء اليوم حتى لو كان برازيل وانشيلوتي طامع في الربح. انا نقول 3-0 البرازيل. 3-0 البرازيل. الحقيقة تونس السنة رانا ما encaissينا حتى بوندو في ال qualification. Défense خير من 2022 نتصور. تما هنا palier اخر نتاع فوارق كبيره. فهمت، هذا match plus gala اكثر من ما هو معناها باش تشوف باش تستي فيه روحك. الحقيقه معناها juste باش تدور شويه soi-disant، تدور شويه l'effectif، تعدي ماتش باهي. شكون ال joueur اللي تحسيته تظلم surtout من النادي الافريقي؟ الحقيقه فما ال gardien شامخ، بدا يعمل في ثلاث اربع ماتشات باهيين. نتصور معناها هو اولى من، ما نحبش نسمي اسامي، فما اولى من على الاقل gardien موجود في ال liste. وفما بقى انا تو كلمه باش نقولها يمكن يضحكوا عليا برشا عباد من اللي يتبعوا في ال club، يعرفوا اللي معتز زمزمي يرجع يملي في بلاصته، mais par rapport الاسامي اللي عندنا ما ينجمش. الحقيقه ملاعبيه تلعب لبرا ومش لاقي ال poste، مش لاقي بلاصتها في العشرة جول يلعبوا. والله historique كبير من لاعبيه ال club من قبل، من ايامات جمال الامام، اسامه السلامي، المرحوم الورتاني، الكل. معناها تنجم تعمل saison وزوز باهيين وما يعيطلكش في الاخر، يهز لك joueur ماخذه في الخاطر، معناها كيما السنه شوات obligé يهز، exactement obligé يهز. اكثر من تشاريسون. Obligé يهز، ما عندوش choix، sinon ما تلقى حتى واحد. Mais la Tunisie, elle gagne. Soit tu gagnes 1 plus 0, soit tu gagnes 2-0. Que les cheikhs, moi je m'appelle les cheikhs. Les cheikhs, quand on est venu ici, la Tunisie gagne. Merci le cheikh. Au revoir. Merci Non, le cheikh. t'inquiète. Merci. T'inquiète. برجولية تدخل اي terrain في l'Europe قلبك يتفرهد، والله مش normal، ملا infrastructure، surtout ملا gazon. برجولية زربيه، جوارات techniquement قويين مش يبانوا على الاخر في ال terrain. هم دخلوا توا جوارات البرازيل، استيفاو، فينيسيوس، رودريغو، كونا. ربي يلطف بينا وكا. تشكيلة المنتخب التونسي، نلعبوا بخمسة التالي المرة ذي ضد البرازيل. مستوري على شوات، ان شاء الله يكون اختيار باهي. اما الحقيقة الليلة ال terrain فارغ يتسمى par rapport 2022 في باريس في ال stade Parc des Princes، خاطر اول حاجة في ليل، ثاني حاجة وسط جمعة، ما باش تعمل déplacement وتجي، فما حضور معناها فما 30,000 متفرج، اما terrain يهز 50,000 quand même. ولا بد لليل أن ينجلي ولا بد للقلب أن ينكسر. حماة الحمى يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمن الزمن ومن سالمت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. أول مرة ما نسمعش جمهور تونسي يصفر فيها نشيد وطني، أول مرة، أول مرة في حياتي. ربي واللي بيه. كلناهم. العابدي زعما حتى له تونس دخلت برشا ثقة الحقيقة. 5-0. دقائق لعب في المباراة وتونس يعني ند للند. منعنا الطالبي، والله طالبي من الخط، والله تاكل يا معلم، سلكناها. تغلط مع رودريجو تخلي له 4 متر، 1-0. ياسر يخسروا في الكرة فيسع، apparemment سامي ترابلسي قال لهم عطاهم الكرة خلي يتصرفوا هما برازيليين، خلي يكوروا، نحن تو فوق الكرة. نجروا ورا الكرة، شدوها 5 secondes. هيا حنا بعد. اربح حاجة صحيح. المنتخب التونسي عن طريق المستوري، وملا passe من العابدي، ملا passe 23 minutes برجولية، ملا تونس اليوم، تونس برشا agressivité. شوف ملا craquage. ابو سليمان، ابو سليمان، يا واحدة واحدة لل finale، allez allez forza ragazzi، allez allez forza ragazzi. terrain تعجعج بالفلام، ما عادش شوف شيء. برجولية بداو يشدوا فينا في coin توا، ربي تسرق قبل mi-temps، لازم نكملوا 1-0. قال لك potential penalty تشيك يا معلم، نزيد بينالتي، بينالتي البرازيل الصح قبل mi-temps ب3 دقائق بالفار، ورجعت بعد اكسيون اخرى صح مش كيفاش نرجع لها والله، اصلا مش فاهمين شنو اصلا صار. شو هذا يفرق في الهريس علينا، شوف. 1-1 استيفاو. L'arbitre فسدها برجولية، بينالتي كيكا حرام. 1-1. Bon mi-temps يمكن من احسن ميتونات اللي عدتهم تونس، surtout في ال pressing، في l'envie اصلا باش يربحوا، حاجة باهيه. ان شاء الله deuxième mi-temps نكملوا بركا، ما نطيحوش، ما ناكلوش ثاني وثالث معناها. البرازيل تقريبا عملت 5 changements، نحن عملنا changement واحد، خرج المسوري دخل الغربي. فورس بينالتي الثاني فرجاني سيسي، اقسم بالله معناها برسمي نضحك، بينالتي كيكا ويخرج كورة في باله نظيفة، معناها ما فهمتوش البرازيل يلعب. لوكاس باكيتا نتصور 2-1، نتصور impossible يضيعها. عكعك حلة معاك يا لوكاس يا باكيتا، عكعك. عكعك حلة معاك يا باكيتا، عكعك. محمود، محمود. عطيته كعبة عكعك حتى البر. خرجوا العابدي والياس سعد، العابدي خرج مضروب والياس سعد برجولية دقيقة 80 يخرج ياسر retard، hors service عنده برشا، normalement يخرج عنده برشا، مشوط ما هبطش اصلا، ما فهمتش بس حنا بعل ودخل في راس شوات، شوات دخل في 87 برجولية، حسيت ياسر مخر، ياسر ال changement ديما مخر عملوا فيها. بصح يحب على بنالتي اخرى، خذ بنالتي حرام يحب بصح. 4 دقائق وقت بديل، 1-1 بين البرازيل وتونس. ضربة جزاء ضايعة من لوكاس باكيتا. ان شاء الله يا ربي يستر ونكملوا 1-1 ولا حتى 2-1 ما يصيرش باهي لينا، 2-1 باهي. نقدموهم في الاخر باهي. يا الغربي زعما قدمناهم، زعما قدمناهم، يا ربي تستر يا رب. على 94 على البار البرازيل بال 94. ياي بات فرح 1-1. وهكذا شباب انتهت مغامراتنا في ملعب ديكاتلون ارينا بليل، 1-1 بين منتخب البرازيل والمنتخب التونسي. اليوم عملنا exploit، اليوم جاتنا فرصة لانتخاب منتخب برازيلي، لكن الفار ما حبش وفرجاني ساسي زعما دروزها الدنيا. الحمد لله 1-1 باهي. تونس défensivement باهي على الاخر، في l'attaque مازال ناقصين شويه، اما هذيك هي. ان شاء الله كان عجبكم ال vlog، like، follow، subscribe. See you in another country. سلام.